تتوظف ولا ما تتوظفش؟ انا عارف انك سمعت جزء من الناس، في جزء بيقول لك لازم انك توظف، وجزء تاني بيقول لك ان انت ما بتتوظفش، وانت ما انتش عارف تسمع لمين. هتسمع لدول ولا تسمع لدول؟ تسمع للي بقاله 20 سنه متوظف، ولا تسمع لواحد لسه ما توظفش، ولا تسمع لروبرت كويساكي اللي هو صاحب الكتاب الاكثر مبيعا في العالم اللي هو التدفق النقدي؟ في الحلقه ديت هقول لك كل الافكار اللي جالها روبرت كويساكي، وهدفي في الحلقه ديت انك تغير طريقه تفكيرك عن الوظيفه. انا ولا بقول لك سيب الوظيفه، ولا بقول لك ان انت ما تتوظفش، لا، انا عايزك تغير طريقه تفكيرك بس عن الوظيفه. انا في الحلقه ديت هجاوب لك على كل الاسئله اللي في دماغك. في ناس ثانيه برضه بتقول لك ان الوظيفه شيء امن، في ناس ثانيه بتقول لك ان الوظيفه شيء ثابت. فرق كبير يا صديقي ما بين ان الوظيفه شيء ثابت، وفي فرق كبير بين الوظيفه شيء امن، واشرح لك ايه الفرق بين الامان الوظيفي، واشرح لك ايه الفرق بين الثبات الوظيفي. اهلا بك يا صديقي في قناه دوبامين العاجل، معاك احمد عثمان مؤسس هذه القناه. فكره القناه انا اقرا كتاب واديك فائده القراءه من غير ما تقرا ولا سطر. لو عجبتك فكره القناه لازم تشرفنا باشتراكك، وعايزك تجهز مشروبك المفضل عشان داخل على جرعه عاليه جدا من الدوبامين في الفيديو ده. بص يا صديقي، هو الناس بتتقسم لنوعين، في نوع بيقول لك اتوظف، في نوع تاني بيقول لك ما تتوظفش. وروبرت صاحب الكتاب الاكثر مبيعا حول العالم اللي هو الراجل المليونير اللي هو عايش في الخانه بي وعايش في الخانه اي، هو جاي من الجنب اليمين وبيقول لك ما تتوظفش. وانا زي ما قلت لك كل خانه من دول بيكون لها طريقه تفكير وبيكون لها طريقه تعامل وتكون مختلفه تماما عن الثانيه. فلما يجي واحد من الجانب اليمين يدي نصايح لحد في الجانب الشمال، في الطبيعي ان هو يقابل برفض شديد جدا. وانا كل هدف من الحلقه دي انا عايزك تغير طريقه تفكيرك عن الوظيفه. وانا ان شاء الله في الحلقه ديت هشرح لك كل كلمه جالها روبرت كويساكي في الجزء الثاني، وفي اخر الحلقه خالص هقول لك انا رايي الشخصي عن الوظيفه ورايي الشخصي على الكلام اللي قاله روبرت كويساكي. المشكله صديقي ان الموظف مفكر ان الوظيفه شيء امن، وان البني ادم اللي هو ما عندوش وظيفه فهو كده انسان في خطر، ودي اكبر غلط. لان الوظيفه شيء غير امن، هو شيء ثابت وليس امن. هتقول لي طب هو ايه الفرق؟ ايه الفرق بين كلمه امن وايه الفرق بين كلمه ثابت؟ في سنه 2020 انا كنت شغال في مكان، صاحب الشركه قال لي انا عايزك تنجي لي الناس اللي هي لو سابت الشركه الصبح المشروع بتاعنا هيقف. قلت له يعني ايه؟ قال لي يعني الناس الاساسيين في الشركه ان احنا ما عندناش بدايل لهم، يعني اللي هو لو مشى مش هعرف ان انا اجيب له بديل تاني، الحاجه اللي بيعملها محدش بيعرف يعملها غيره هو. وفعلا رحت دورت قلت له في فلان وفلان وفلان. قال لي تمام ماشي. قلت له بس الناس ديت ثابته معانا ومستحيل تسيبنا، ده بقالهم معانا سنين. قال لي الناس ديت ثابته وليس امنه. استغربت وقلت يعني ايه اللي هو بيقوله ده؟ قال لي هو فعلا هو ثابت معانا بس هو مش امن، هو ممكن يجي بكره الصبح يقول لي انا ماشي. قال لي يعني هو ملوش امان، لازم ان انا اكون عامل احتياطاتي ان انا اقدر اجيب حد مكانه. فقعدت كده مع نفسي وقلت فعلا هو عنده حق، هي فعلا الناس ديت ثابته معانا بس هي مش امنه بنسبه 100%. نفس الموضوع هو نفس موضوع الوظيفه، انت فعلا انت في وظيفه ثابته بس الوظيفه دي انت ممكن تسيبها الصبح، ممكن تسيبها لسبب ان انت ممكن تكون مريض ما قدرتش تروح، ممكن تسيبها لان الشركه قفلت، ممكن تسيبها لان حصل لك ظرف ما عرفتش ان انت تكمل فيها، ممكن تسيبها لاكتر من حاجه. فدي نفس الفكره، هي الوظيفه شيء ثابت وليس شيء امن. وعايزك تشد على الكلمه دي 1000 سطر، الوظيفه شيء ثابت وليس شيء امن. يعني مثلا لو قلت لك اللمبه اللي فوق دي هي ثابته ولا امنه؟ هتقول له والله هي ثابته بس هي ليس امنه. ليه؟ هتقول لي هي ممكن تيجي علينا في اي وقت. هي الوظيفه شيء ثابت وليس شيء امن. انا عارف ان في ناس موظفين اكتر من 20 سنه والكلام اللي انا بقوله دوت هو كلام غريب عليهم بنسبه 100%، بس اللي انا عايزك تتقبله 100% ان الوظيفه شيء ثابت وليس شيء امن. تاني حاجه ان الموظف مفكر ومعتقد 100% لان الطريقه الوحيده للحصول على المال هو عن طريق العمل. يعني هو مقتنع 100% ان هو لو ما راحش الشغل مستحيل ان هو يعمل. يعني مثلا لو قلت له في طريقه انك تقدر تجيب فلوس من غير ما يشتغل، هيقول لك ازاي ده؟ اول حاجه هيعملها ان هو هيقابل بالرفض، هيقول لك لا مستحيل يكون في حاجه زي كده. هو مقتنع ان الطريقه الوحيده للحصول على المال هو عن طريق العمل، يعني هو لو ما راحش الشغل وما اشتغلش مستحيل انه يحصل على مال. وطبعا دي كلام غلط 100%. احنا قلنا ايه؟ في دخل سلبي وقلنا في دخل ايه؟ ايجابي. لو انت ما حضرتش الحلقه اللي عدت فانصحك انك تروح تشوفها. قلنا الدخل الايجابي لازم انك تشتغل عشان تعرف تجيب فلوس، وقلنا الدخل السلبي هو فلوس بتجيلك من غير انت ما تعمل. يعني مثلا عندك مشروع شغال لوحده وعندك اسهم مدخل عليك فلوس، دي اسمه دخل ايه؟ دي اسمه دخل سلبي. المشكله الثانيه ان الموظف معتقد ان عشان خاطر يجيب فلوس لازم ان هو يروح يعمل، هو مش متقبل فكره ان في طريقه اصلا ثانيه ممكن تجيب فلوس من غير هو ما يشتغل. حتى لو هو اتماشى معاك في الكلام وقال لك ايوه ممكن يكون في مشروع او اثنين او ثلاثه، المشكله عندي ان هو في اول الكلام هيتقبل بالرفض، هيقول لك مستحيل يكون في حاجه زي كده. طب ايه هي الطريقه اللي ممكن تجيب لك فلوس من غير انت ما تعمل؟ هقول لك ان شاء الله اشرح لك الكلام ده كله في الخانه بي، لان احنا زي ما اتفقنا كل حلقه انا هشرح خانه من الخانات الاربعه لمربع تدفق النقد. عرفنا ان الموظف معتقد 100% ان الوظيفه شيء امان وقلنا الكلام ده غلط. وتاني حاجه عرفنا ان الموظف مش مقتنع ان في طريقه تانية اصلا ان هو ممكن يقدر يجيب بيها المال. وانت لو انت موظف وانت عايز تكون موظف، عايزك انك لازم تركز على الحاجتين دول. اول معلومه تطلع بقى من الفيديو دي ان الوظيفه شيء
شيء غير امن لكنه شيء ثابت. وتاني حاجه ان في اكتر من طريقه انك تقدر تجيب فلوس من غير ما تعمل، وانا ان شاء الله هشرح لك الكلام ده كله لما اجي اتكلم على الخانه بي. فانت لو مش مشترك في القناه انزل اشترك وشرفنا باشتراك. رقم 3 ودي اهم حاجه في الحلقه، انا مش عايز من الحلقه دي كلها غير ان انت تطلع برقم 3 دي بس. لو انت ما خدتش غير المعلومه رقم 3 دي بس انا مستكفي 100%، وانا هكون مبسوط جدا لو انت ما خدتش غير المعلومه دي بس. هو ان الموظف عايش على مصدر دخل واحد بس اللي هو الراتب. انا لما اقول لك الكلام ده انا مش قصدي ان لازم تكون غني او انت تكون مليونير عايز ان انت تدغدغ الدنيا، لا، انا بقول لك ان الطريقه دي غلط 100%. انك تعيش على مصدر دخل واحد حتى لو كان مصدر دخل دي مرتفع بنسبه 100%، الكلام دي غلط بنسبه 100%. فاهم حاجه انك لازم أن يكون عندك اكتر من دخل، لما يكونش عندك دخل واحد لازم أن يكون عندك اكتر من دخل. اقل حاجه يكون عندك دخلين، يكون عندك دخل سلبي ويكون عندك دخل ايجابي. يعني مثلا لو انت شغال موظف والدخل بتاعك دخل ايجابي لازم انك تشتغل حاجه تانية يكون الدخل بتاعك جاي لك من الدخل السلبي، زي مثلا عندك عقار مأجره، مثلا عندك فلوس حاططها في الذهب بتجيب لك فلوس، اي شغلانه تانية. المهم انك يكون عندك اكتر من مصدر دخل. او انت مثلا موظف وعندك دخل من راتب وشغال مثلا مونتاج، او انت مثلا موظف وشغال مثلا تصوير، او انت مثلا موظف وشغال مثلا مهني، اي شغلانه، المهم ان انت يكون عندك مصدرين للدخل. انا مثلا شغال فوتوغرافر، ايوه عزيزي المشاهد انا شغال فوتوغرافر. اول ما قريت الكتاب ده قلت لازم ان يكون عندي مصدر دخل تاني. المهم فضلت ادور على مصدر دخل اكتر من مصدر دخل، اكتشفت ان المصادر الدخل اللي انا اقدر اعملها في الوقت اللي انا فيه دي ان انا اصور فيديوهات على اليوتيوب. طب قلت طب انا اصور فيديوهات عن ايه؟ لقيت ان انا مضيع وقت كله في قراءه الكتب. قلت خلاص انا ان شاء الله هنعمل قناه على اليوتيوب، والقناه ديت هنشرح فيها تلخيص الكتب اللي انا بقراها. ومع الايام ومع سنه مع سنتين الفيديوهات ديت هرفعها على النت، والفيديوهات ديت هتصبح ان هي تدخل عليا دخل سلبي. ومن هنا قررت ان انا يكون عندي دخلين، دخل جاي لي من التصوير ودخل تاني جاي لي من اليوتيوب. فلازم انك تعيش على دخلين مش دخل واحد بس. يعني مثلا انا اعرف واحد شغال موظف، الواحد ده اول واحد صاحبي يعني بيقرا كتب وكده وبنتكلموا ونتناقشوا مع بعض، انت قريت ايه، انت عملت ايه كده يعني. وراح يشتغل موظف وراح خد كارد من الشركه قالت له انا هديك الكارد دي عشان خاطر اجيب بقى سياره. المهم خد الكارت وراح اشترى شقه، والشقه دي اتفضل على مده 10 سنين ان هو يدفع قسط الشقه دي، وبعد ال 10 سنين بقى عنده شقه والشقه دي بقى بتدخل عليه فلوس. فانا عايزك اللي انت تتعلمه انك لازم أن يكون عندك مصدرين دخل، مش مهم بقى المصدرين دول يكون ايه. يعني مثلا وانت شغال موظف اي حاجه تانية بجانب الوظيفه، بس انا رافض مبدا ان انا شغال شغلانه مثلا من الساعه 8 لحد الساعه 4 واروح اشتغل كمان شيفت من الساعه 4 لحد الساعه 8 ولحد الساعه 10 ولحد الساعه 12. انا رافض المبدا دي تماما. لا، انت عندك دخل واحد من الراتب، الدخل التاني ما يكونش راتب، لا. يعني عايزك مثلا تكون ايه، مهنه انت بتعلمها، مهاره انت بتعلمها جديد، حاجه ما تكونش رابطاك بوقت. يعني مثلا وانت شغال مونتاج فانت عن طريق المونتاج ده تقدر انك تعمله في اي وقت، بالليل هتقدر تعمله، الصبح هتقدر تعمله، اخر النهار تقدر تعمله في اي وقت. فانت ما تحملش نفسك فوق طاقتك وتروح تشتغل لي 24 ساعه او تشتغل لي 18 ساعه وتقول لي زي انت ما قلت انا كده عندي مصدرين دخل. لا، انا مش قصدي كده خالص، انا قصدي ان انت يكون عندك مصدرين دخل، ومصدرين الدخل اللي عندك دول يكونوا من حاجتين مختلفين. يعني واحد يكون سلبي مثلا، واحد يكون ايجابي. مثلا وظيفه وتعلم مهاره دي بتجيب لك فلوس، او مثلا وظيفه وربنا كرمك بفلوس، او انت جمعت حسبانه والفلوس دي بدل ما تجيب بقى عربيه وتجيب بقى كماليات زي ما قلت لك تروح تشتري بقى اصل. الاصل دي ممكن يكون شقه، الاصل دي ممكن يكون تفتح مشروع، الاصل دي ممكن يكون تفتح مطعم، الاصل دي ممكن تكون تفتح كافيه، اي حاجه من الحاجات اللي قلت لك عليها دي. يبقى انت عندك الوظيفه وعندك حاجه ثانيه بجانب الوظيفه تقدر ان هي تدخل عليك فلوس. طب هتقول لي افرض انا معيش فلوس مثلا، اقول لك لو انت مضطر بنسبه 100% انك تشتغل 18 ساعه لازم أن تحط لنفسك ليميت. انا هشتغل كده مده سنه، مده سنتين، مده ثلاثه، وفي خلال السنه سنتين ثلاثه اقدر ان انا اجمع ال 100,000، اقدر ان اجمع ال 150,000، واقدر ان اجمع ال 200,000 وليكن، واقدر ان افتح المشروع بتاعي. يبقى خلي السنه او السنتين اللي انت هتتبهدلهم دول يكون لهم ليميت، مش هتني شغال كده طول عمرك. اهم حاجه انك يكون عندك خطه استثماريه. بمعنى ايه؟ بمعنى ان انت تكون عامل حسابك في خلال سنه، في خلال سنتين هتقدر تكون المبلغ ده وتقدر انك تفتح المشروع الفلاني اللي انت دارسه او اللي انت فاهم فيه او انت متاكد ان شاء الله يدخل عليك دخل سلبي. يبقى انت كده ماشي صح. حتى لو بقى تقول لي الموضوع هياخد سنه، هياخد سنتين، هياخد ثلاثه، صدقني والله العمر كده كده بيعدي، اليوم كده كده بيعدي، السنه كده كده بيعدي، بدل هي كده كده بيعدي. حط لنفسك خطه استثماريه بحيث انك كمان سنه، كمان سنتين، كمان ثلاثه تكون انت افضل من الوضع اللي انت عايش فيه النهارده. انا واحد من الناس اشتغلت اكتر من شغلانه، وفي شغلانات خبطت معايا، وفي شغلانات مشت معايا، وفي شغلانات انا كملت فيها، وفي شغلانات ان انا اشتغل فيها شهر شهرين او سنه وسابها وطلع. المهم انك تفضل
تفضل تحاول، او انك تفضل تحاول في اكتر من اتجاه لحد ربنا ما يكرمك وتقدر انك ترسى على حاجه واحده بس. وطول ما انت ما عليكش مسؤوليه صدقني جرب، نصيحه مني جرب اي حاجه تيجي قدامك، ده اللي انت ما عليكش مسؤوليه. لكن لو انت انسان مسؤول، او انت انسان عندك عيال، او انت انسان متزوج ومطلوب منك مسؤوليه، فانت جرب، بس جرب بعقل، جرب بعقل 100%. يعني انت مثلا معاك وظيفه، الوظيفه دي تخليك متمسك فيها بنسبه 100%، واشتغل شغلانه ثانيه، الشغلانه دي اتخسرت يبقى انت برضه معاك الوظيفه. فانت لو عايش حياتك كلها لراتب للراتب يبقى انت كده فعلا واجع في فخ الوظيفه. لو انت عايش حياتك ان كل حاجه بتجيبها من راتب، يعني مثلا عايز تسافر من راتب، عايز تاكل من راتب، حد تابع تعمل من راتب، عايز يروح اي مكان من راتب، عايز مثلا مواصلات من راتب، صدقني الراتب عمره ما هيكفي. حتى لو كفى هتبقى انت عايش من راتب لراتب، ودي اسمه فخ الوظيفه. لو انت عايش من راتب لراتب فانت كده فعلا فخ الوظيفه. ولازم انك تغير طريقه التفكير بتاعتك 180 درجه. يعني ايه تغير تفكيرك؟ مش بقول لك انك تسيب الوظيفه ولا حاجه، لا، انا محتاجك هتعمل حاجه واحده بس، محتاجك ان يكون عندك مصدر دخل تاني. فكر فيها واقعد مع نفسك انك لازما يكون عندك مصدر دخل تاني. يبقى كلام روبرت كيوساكي بيقول لك ان الوظيفه شيء غير امن، والموظفين دول ناس فقراء، وان الموظفين دول لازم ان هم يطوروا من نفسهم، ولازم ان هم يسيبوا الوظيفه، لازم يكون عندهم اكتر من مصدر دخل. كل دي كلام روبرت كيوساكي، تمام. انا عايز اقول لك رايي الشخصي انا بقى. لو انت عايز تسمع كلام روبرت كيوساكي فانا كده خلصت كلام روبرت كيوساكي وتقدر انك تقفل الحلقه على كده. عايز اقول لك انا بقى رايي الشخصي في موضوع الوظيفه، وهل انت فعلا تسيب الوظيفه ولا لا، وهل انت تتني في الوظيفه بتاعتك ولا لا. بص يا صديقي، عشان خاطر نكون صريحين مع بعض، احنا عايشين في مجتمع لا يتقبل الا الوظيفه، بقى شئت ام ابيت هو لا يتقبل الا الوظيفه. تعال اقول لك ازاي. اول حاجه لازم انك تكون موظف عشان خاطر تعرف تتجوز. هتقول لي ازاي؟ تعال مثلا اضرب لك مثل عليا، يعني انا مثلا مهندس وقررت في يوم ان انا افتح قناه يوتيوب، ففتحت قناه يوتيوب ومثلا قلت ان انا عايز اروح اتجوز، فرحت خبطت على الناس، قال له السلام عليكم. وعليكم السلام، انت شغال ايه يا ابني؟ قلت لهم ان انا شغال يوتيوبر. انت بذمتك انت مستني ايه الرد اللي هم يردوا عليا؟ طبعا المجتمع بتاعنا لا يتقبل الفكره دي تماما. يوتيوبر ايه وبتاع ايه انت شغال ايه اصلا؟ فهي دي اكبر مشكله. لازم انك تتوظف عشان خاطر تعرف تتجوز، دي اول حاجه بالنسبه للوظيفه. طب تعالى مثلا نضرب مثل تاني، ان انت عايش في مجتمع ورحت تخبط على بيت ناس، الناس ديت ابوه شغال يوتيوبر، اختها شغاله يوتيوبر، العيله كلها شغاله يوتيوبر. قلت لهم قالوا السلام عليكم، انا عايز ان انا اتقدم لبيتكم. هيقولوا لي انت شغال ايه؟ هقول لهم والله شغال يوتيوبر. يقول لي قال لا شغال يوتيوبر؟ اقول لهم ايوه. هيقول لك عندك كام فولورز؟ عندك كام متابع؟ 100,000 200,000. هيفرحوا جدا ويقول لك ماشي. شوف طريقه التفكير دي، شوف طريقه التفكير دي. يبقى اول حاجه المجتمع بتاعنا لا يتقبل سوء الوظيفه مهما كانت بقى الوظيفه دي ايه. فانا نصيحه مني، لو انت موظف خليك متمسك بالوظيفه بتاعتك، ولو انت عايز تتوظف فانا بنصحك ان انت تتوظف. بس انا لي عندك شرط واحد بس، ودي اهم حاجه لازم نتوفر، لازم انك يكون عندك مصدر دخل تاني غير الوظيفه. اهم حاجه، اهم من الوظيفه، واهم من تركيزك على الوظيفه، واهم من تركيزك ان انت تترجى، واهم من تركيزك ان انت تحصل على شهادات. اهم حاجه عندي ان انت تكون عندك دخل تاني بدل الوظيفه. يبقى احنا كده خلصنا الموضوع، وانا قلت لك وجهه نظر انك تتوظف، لان المجتمع بتاعنا بيفرض علينا كده، والمجتمع بتاعنا هو عايز كده. حتى واحنا في 2026 هو برضه لسه على نفس المانوال او على نفس العادات القديمه. لازم انك تكون موظف عشان خاطر تقدر تكمل حياتك، لازم انك تكون موظف عشان خاطر تعرف تتجوز، لازم انك تكون موظف عشان خاطر يكون عندك دخل ثابت زي ما قلنا، يقدر ان هو يديك بيته، ويقدر ان هو يامنك عليها، ويكون مطمن ان هي تقدر تاكل وتشرب، انك تقدر توكلها وتشربها والى اخره. هيجي سؤال تاني، هتقول لي طب انا امتى اسيب الوظيفه بتاعتي؟ انا دلوقتي عملت بكلامك وعندي وظيفه تمام، وشغال في وظيفه، وفتحت مشروع تاني والمشروع بتاعي دي نجح، امتى اقدر اسيب الوظيفه؟ اقول لك سيب الوظيفه في حاله واحده بس انا بكررها في كل فيديو، لما يكون دخلك في المشروع التاني اللي انت فاتحه بيضاعف دخلك من الوظيفه. انت لو بتقبض مثلا وظيفه 5000 جنيه، وبتدخل المشروع بتاعك بيدخل عليك في الشهر 20,000 او 15,000، فانت اقدر اقول لك سيب الوظيفه وركز في المشروع بتاعك. لانك لو ركزت في المشروع بتاعك وحطيته كله مجهودك، فانت ممكن تخليه يدخل 30,000، ممكن تخليه يدخل 25,000 الى اخره. فدي الحاله الوحيده ان انت لو عايز تسيب الوظيفه سيب الوظيفه في الحاله دي بس. لكن لو انت ما حققتش الشرط دي انا ما انصحكش انك تسيب الوظيفه. انت مثلا موظف وعندك دخل كمان، يبقى انت كده عندك دخلين، عايز تامن نفسك اكتر وعايز يكون دخلك كويس، خلي عندك 3 مصادر دخل، بحيث ان لو الوظيفه سبتها يكون عندك مصدرين تانيين، بحيث لو مصدر وجع يكون عندك مصدر تاني. فكل ما تعدد مصادر الدخل بتاعك تكون متنوعه كل ما انت تكون في الامان اكتر. لو انت متفق معايا في الكلام اللي انا قلته فشاركنا في رايك بالتعليقات، وان شاء الله في الحلقه الجايه هنشرح اللي هي الخانه اللي هي اس اللي هو العماله الحره، وهفهمك برضه بيفكروا ازاي، وهفهمك ايه اهم الحاجات لو انت شغال في الخانه ديت ان انت لازم انك تاخد بيها. لو عجبتك الحلقه تنزل تشرفنا باشتراكك وتدوس لايك وتشارك الحلقه مع حبايبك. يلا سلام.